منذ قليل قلت في اطار الثقة اللي خصها تكون دائما، اللي خصها ان نحاولوا ما امكن نشيعوها بين الشباب وبين المواطنات والمواطنين. خص دائما التعامل مع هذه المراحل بواحد الهدوء وبالقول الطيب وبالتوضيح. الناس اللي طلبوا باش تكون توضيحات ويعرفوا من حقهم، لان هذه دولة الحق والقانون. الواحد الى شك في شي حاجة طلب توضيح بالنسبة للورقه ديالهم. كنحيي القضاء وخصوصا المحكمة الادارية ديال اكادير اللي عطات الامر باش لمراجعه الورقة ديال الامتحان ديال واحد الممتحنة واحد الطالبة. ولكن من جهة اخرى السلطات العمومية وعلى راسي وزير العدل، كنت تمنيت انا وزير العدل ما يكونش عنده هذا رد فعل اللي هو نفسه اعتذر عليه، ولكن هذا كيدير شوية ديال التوتر، لان رد فعل من هنا رد فعل من هنا ما بقاش الامور كتمشي في الاتجاه السليم باش نعرفوا المشكل فينا هو ونحلوا هذا المشكل. فالجميع يتعاون باش نخرجوا من هذه المرحلة بسلام ان شاء الله.